خير حبيبتي، شو بك؟ ليش مبين عليك تعبانة؟ خير، في شيء؟ والله تعبانة من الصبح ورا الجهال اركض اركض. ويا دوب هسه ناموا، بس باوعت البيت يراد له تنظيف، تعزيل، الماعين ما مغسولات، الملابس ما صفطتهن، بعد هواي فوق راسي هواي شغلات، والله العظيم تعبان. وهذا من الطفل الحمل متعبني فد نوبه، هلكت بعد ما بيها حيل، ما حد يحس بيا. طولي بالك خلاص، لا تنقهرين ولا تزعجي، انا بعيوني والله راح اجلي واطبخ وامسح ونيم ورضع اذا فيني والله. شو تنيم؟ نيمتهم. بكره بنبدا من بكره، بس هلا هاي الجليات كلها راح اجليهم. قول والله. الزم شواربك. اذا فيني. يلا يلا راويني. شو الشغلة هاي يعني؟ والله عادي كلها جليات يعني، بالعكس انا من صغري بحب العب بالمي. يا سلام، النظافة غير. هاي جليت وكنست وضبطت، اولاد الالعاب تبع الاولاد كلها ضبطتها، صار البيت زي الفل. عاشت ايدك حياتي. ايه شو؟ مكافأة لجهودك. مشان شو؟ لأنك ساعدتني. مشان جليات وكم لعبة وضبطتها. موبايل ايفون عم تعطيني؟ 16 Pro Max. طيب ما اختلفنا يعني. الشغلة مو لأنك أنت جليت ونظفت وسويت، الشغلة معنويا إنه أنت فكرت بي، ساعدتني، يعني قمت وياي بعض الواجبات، فإحنا النسوان نقدر، مو مثلك أنتو لو المرة تشعلكم أصابعها العشرة ما تقدرون، ولا لا ريق حلو، لا كلام حلو، لا ينطيش العافية، لا شكرا، لا هدية، لا صخام، لا لطام. حتى تعرف النسوان إذا تسوون شغلة واحدة نرد لكم إياها 10، حتى تعرف إحنا شلون نقدر. والله شكله حاسه مقلب، معقول؟ أنا ما بصدق لحتى أفتحه. إحنا العراقيات كلمتنا وحدة ب100 زلمة، عبالك لعد. يحرق والله موبايل. لعد ايش عبالك؟ ها بعده بالكرتونه. والله موبايل عاد شنو؟ ها وانت اول واحد تفتحه. شوف الله والله بعد ايش قد حلو فخامة. يا عفو الله، مشكورة حبيبتي. سبحان الله، لو ما الهدية من نشوف بوسه والله كل يوم. السلام والله شيء حلو هيبي. مبروك بالعافية. الله يبارك. وهم يعني عيد ميلادك بعد كم يوم، قلت خلي من هسه افاجئك يعني. انت بألف خير، هاي بوسك.